الراجل بكلمته يتقاس، وولد الحلال ما يلعب على بنات الناس، وبنت الناس ما يغرها لا مال ولا لباس. السلام عليكم ومرحبا بكم وعلى سلامتكم في قناة اختكم ام انفال. اليوم جبت لكم شخشوخه، وش نقول لكم، ما عندي ما نهضر عليها. شوفوا لي داك الرقاق، كان يقولوا له الرقاق، كان يقولوا له اشواط بالقبايليه، وقولوا لي نتوما واش تقولوا له. هدايا تاع الشخشوخه، يعني spécial تاع الشخشوخه. شوفوا الله يبارك كيفاش جاني يبان transparent. واش نقول لكم، ما شاء الله. انا هنايا حبيت نوري لكم فقط الطريقة تاعي باش يعني كي ندير الشخشوخه. انا هما زمان شفتوا كانوا يديروهم بيديهم ينتفوهم، دوكا عندي طريقه هذه سهلة ومليحه وبسيطة، وتاني كي تجي ترفديها تجي حاجة يعني présentable. En plus même الا درتيها يعني في مناسبات، في اعراس يعني ولا عفسه، شوفوا شحال تجي هايلة. شوفوا كيفاش حليتهم كامل، ومن بعد نبدا نقطعهم هكذا شرائط بالطول كيما راكم تلاحظوا. ولا درتو نتوما وحده يعني صغيرة عليها قطعوها مباشرة، c'est pas la peine ديروها مدورة. انا كيما تعرفوني نحب نكبر كيما راكم تشوفوا. هنا راني درت شحال من وحده. المهم حطيتها à part باش نفورها من بعد. نروحوا للمريقه تاعنا. المريقه تاعنا واش فيها؟ زوج حبيبات بصل، فيها القرعة، فيها زروديه، فيها البطاطا، ولا حبيتي تزيدي ديري لها الكابويه ديري لها. كان نحكي لكم يا البنات، والله العظيم غير نسيت باش نحط لها ديك الكابويه. المهم الكابويه ولا كاين يعيطوا لها القرعة الحمراء. Voilà، هنا عندي زوج حبيبات تاع البصل. المهم لازم تكون الخاتره المريقه تاعنا. عندي كمية تاع العكري، الفلفل الكحل، زنجبيل كما كنتو تشوفوا، الملح bien sûr. وهنا درت لها تابل تاع، نتوما كاينين يتباعوا توابل تاع شخشوخه spécial، الا ما كاش ديروا لها شوية كما كشتو راس الحانوت، السمن ثم السمن تحب ليدام. وزدت لها كمية تاع الزيت. شخشوخه ولا الحاجة التقليدية دائما نقولوا تحب ليدام. عندي هنا زوج حبات تاع طوماطيش انا كنت دايما يعني موجدتهم، القرعة واللفت والحميصه مع الاخر درتهم. عندي هاد شوية تاع اللحم مع هادوك les cuisses تاع الدجاج. هنايا بعد ما قليت كامل زدت لها شوية فقط تاع الماء، شوية فقط باش ما تحرقوليش هذوك les épices. وزدت كملت لها هنايا البنات طوماطيش الحمراء تاع الباطا، وزدت درت لها زوج ملاعق كبار تاع طوماطيش مصبره. زدت حطيت هذاك الدجاج تاعي وهذاك اللحم تاعي يزيد يبقبق. من بعد نروح نواسيها نمرقها كيما راكم تشوفوا، نمرق مليح parce que اللحم شتوه راهو عندي كبير، en plus يشد لي في الطياب، صافي حتنزف لي شوية المريقه تاعي. ومن بعد كيما راكم على بالكم ومن بعد تولي يعني نلقى المريقه تاعي غير شوية. هنا يا البنات شوفوا بعد ما وجدت لي يعني المريقه تاعي، راكم شوفوا هنايا لاشواط تاعي ولا تاع الشخشوخه تاعي راني فورته مليح حتى تشوفوه يعني بالدبال مليح. وهنا يا البنات دوك نحط لكم رابط تاع المحاجب، يعني كيف كيف نفس ال يعني la pâte، ديروا هذيك la pâte تاعها. المرة الجاية راني نواسي معاكم الوصفة تاع الاشواط. Voilà، وهنايا كيفاش نسقيتها وكيفاش وجدتها وكيفاش حمرت هذاك الدجاج ديالي، والمريقه تاعي جاتني خاطره عاقده ما شاء الله يا البنات، وما تتشبعش بمقادير جد بسيطة وكاينين في كل دار à part اللحم والدجاج. البنات هذوك ما تقولوليش لا غالب، هذوك جايين شغل جايين تاع على بالنا في راس الشهر وعلى بالي على بالي. المهم ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم يا ربي وتنال رضاكم. واللي ما تجربهاش لو كان راك قدامي نعطيلك الذوق يا اختي العزيزة، الله غالب راكي بعيدة عليا. الحاصون شهيتكم في الجنة يا البنات مع هاد الشتا وهاد البرد وبدا يبرد الحال، هذا واش يليق. كل week-end نديروا لهم حاجة هكايا traditionnelle، نبردوا لهم بهم قليبهم وتجي ان شاء الله بنينه، وكما قال الاخر على القلب تحبط، على القلب تبرد القلب. Voilà، نتلاقاو في فيديو جديد. ملاقة الخير، كما لقيتكم بخير وعلى خير نلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال يا رب العالمين. ما تنساوش يا البنات تصلوا وتسلموا وتباركوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. سلام يا الحباب.